يا مرحبا، شنو بالاخبار محرم؟ اوه حزن كله فرح والله، الواد كله لابس اسود الوان. الله. ابوي جابوا لنا قيمه مال الفاصوليا، شو انت من بزمك ذاك الدجاج مال اللحم. انا بكتها ما اشتهي جوعان، كلش شبعان والله، ميت من الجوع، بكتها صايم انا مو مفطر. وجاك موكب شطوله 3 نفرات، والله دقوا زنجيل مال لطميه بلدين، هاي الموكب والله. شنو بس شنو مو هيك رايات والله، ولا رايعتهم هم كلهم اهل الرايات. موكب من ذي الصفحه بعيد، هم قالوا هذا الموكب جايكم من البصره مال ناصريه عماره بغداد، دخلوا للكوت يسووا بالنجف من لعبوا بكربلاء ابوي.